السلام عليكم، معكم أسرة ميكا 18. ودلوقتي هنكمل كلامنا عن التشوبر وناخد آخر نوع عندنا اللي هو الباك بوست كونفرتر. من اسمه كده الباك بوست كونفرتر ده أقدر استخدمه كأنه باك كونفرتر، يعني يعمل لي ستيب داون، أو استخدمه كبوست كونفرتر هيعمل ستيب اب. وسواء استخدمته كباك أو بوست ده بيبقى على حسب الديوتي سايكل اللي عندي، هنشوف الكلام ده بعدين. طب ايه الابليكيشن بتاعت الباك بوست كونفرتر؟ هو الشوبر عموما ده ابليكيشن للفوتوسيل. طب لو انا عندي الفوتوسيل بتطلع فولت معين بشحن بيها بطاريه، لو بعد وقت لقيت ان الفولت اللي الفوتوسيل بتطلعه اقل من اللي انا محتاجاه علشان اشحن الباتري، يبقى لازم اعمل ستيب اب للفولتج. وبالتالي انا كده استخدمت البوست كونفرتر وعملت ستيب اب. طيب لو لقيت بقى الفولت اللي بتطلعه الفوتوسيل ده بقى اعلى من اللي انا محتاجاه عشان اشحن البطاريه، يبقى لازم اعمله ستيب داون، وده بيبقى عن طريق الباك كونفرتر. الديفايس ده بيقدر يعمل الاتنين مع بعض. طيب دي الدايره بتاعه الباك بوست كونفرتر. كل الفرق عنها وبين البوست كونفرتر ان انا بدلت مكان السويتش والاندكتنس. يعني انا اهو في دايره البوست كونفرتر كانت الاندكتنس هنا والسويتش هنا، وكان الدايت باصص ناحيه اللود. ايه اللي حصل هنا؟ بدلت الاندكتنس والسويتش، بقى السويتش هو اللي جنب السبلاي، والدايت خليته باصص ناحيه السبلاي بدل ما كان باصص ناحيه اللود. طب تمام، تعالوا نشوف بقى لما اعمل اون واعمل اوف اللي هيحصل. لو عملت السويتش ده اون فبقى كده شورت سيركت، بقى شغال. طب التيار طالع من السبلاي وعايز يعدي، عايز يعدي كده وعايز يعدي كده. هل الدايت هيسمح له يمشي في الاتجاه ده؟ اكيد لا، لان كده بقى ده بوزيتيف وده نيجاتيف، ما ينفعش يبقى الكاثود اعلى من الانود. يبقى ساعتها الدايت هيبقى اوبن سيركت ومش هيشتغل. طب نشوف بقى الشكل الدايره هيبقى عامل ازاي في حاله ان السويتش بتاعي كان اون. ادي الباتري، السويتش بقى اون يعني بقى شورت سيركت. هنا السويتش اون، بعدين عندي ادي الاندكتنس والدايت بقى اوف، انه مش عايز يسمح للتيار يعدي في الاتجاه العكسي. وادي اللود بتاعي. تمام، يبقى كده خلاص عرفنا ان انا الدايت بقى اوف، يعني الدايره دي اتفتحت، كل الجزء ده كده بقى مفصول عن السبلاي، يعني اللود مفصول عن السبلاي. طب ايه اللي هيحصل؟ البطاريه لما هتطلع تيار من هنا التيار هيمشي في الاتجاه ده. يبقى اول حاجه ان الاي ال اللي هو التيار اللي هيمشي في الاندكتنس هو اللي طالع من السبلاي، يبقى هيساوي الاي سبلاي. طب بعدين اول ما عملت سويتش اون التيار عايز يزيد، يعني الدلتا اي عندي البوزيتيف. واحنا قلنا ان الاندكتنس بتقاوم التغير اللي بيحصل في الدايره، يبقى هي مش عايزه التيار يزيد فبتحاول تقاومه وتخليه يزيد ببطء. الفتره اللي التيار بيزيد فيها دي فتره التشارجنج بتاعه الاندكتنس، وطبعا الاندكتنس بتعمل تشارجنج في تايم بيساوي دي تي. تمام، يبقى دلوقتي الاندكتنس عماله تشحن والتيار ماشي في اللوب دي بس، انما اللود مفصول عن السبلاي. طيب تمام، يبقى دلوقتي الانرجي كلها الانرجي اللي جايه، كل اللي طالع من السبلاي دلوقتي الاندكتنس بتعمل له ستورنج. الفتره دي اللوب دي بس اللي موجوده عندي. طب لما اجي افتح بقى السويتش ايه اللي هيحصل؟ تعالى نشوف في الدايره الاصليه. لو انا السويتش ده اتفتح يبقى انا كده فصلت السبلاي عن الجزء ده كله، يبقى مش هيتبقى لي غير الاندكتنس والجزء ده بس. هيبقى عامله ازاي؟ هيبقى ادي السبلاي بتاعي، تمام، السويتش اتفتح خلاص بقى دي اوبن سيركت، وادي الاندكتنس والدايد دلوقتي هيبقى شورت سيركت. ليه؟ التيار هيمشي فيه، هنشوف ازاي. ادي الدايد بقى اون، وادي الكاباستنس واللود بتاعي زي ما هو. تمام، انا دلوقتي فتحت السويتش، يعني التيار عايز يقل، يبقى الدلتا اي بالنيجاتيف. دلتا اي بقت بالنيجاتيف، التيار عايز يقل، طبعا السبلاي بقى مفصول عن اللود خلاص.
طب التيار عايز يقل والاندكتنس عايزه تقاوم التغير اللي حصل ده، مش عايزه التيار يقل، فتقوم عامله ايه؟ مفرغه الانرجي اللي فيها كلها في الاتجاه ده، يوصل منها حبه للكاباستنس وحبه لللود. يبقى دلوقتي الكاباستنس اخدت حبه من الانرجي اللي طلعها الاندكتنس، فالكاباستنس تبدا تشحن وتخزن الحبه دول، واللود والانرجي اللي جايه له كلها جايه له من الاندكتنس. تمام. وطبعا الفولت بتاع الاندكتنس قلنا بيساوي ال دي اي باي دي تي، وبما ان التغير في الكرنت بالنيجاتيف يبقى الفولت بتاعي هيبقى بالنيجاتيف. ده معناه ايه؟ معناه ان الكاباستنس سوري الاندكتنس هنا عماله تعمل ديسشارجنج، الاندكتنس تعمل ديسشارجنج في تايم قلنا بيساوي 1 ماينس دي في التي. طيب تمام. دلوقتي طبعا التيار اللي ماشي في الاندكتنس ما بقاش هو اللي ماشي في السبلاي، يبقى التيار اللي ماشي في الاندكتنس بيساوي التيار اللي ماشي في السبلاي فقط في حالة ان السويتش اون. طيب في الحالتين مع بعض ايه الحاجة اللي كانت كومن عندي؟ ان اللود في الحالتين مفصول عن السبلاي، والانرجي اللي جاياله بتجيله من الاندكتنس بس. يعني دلوقتي احنا قلنا الانرجي اللي خدها الكاباسيتنس دي هيخزنها. طيب لما اجي اعمل سويتش اون اللود هياخد الانرجي منين؟ اللي الكاباستنس خزنها. لما اجي اعمل سويتش اون الكاباستنس دلوقتي معاه شويه مخزنهم، يبقى هو اللي هيوصل لللود. يبقى اللود هياخد الانرجي بتاعته من الكاباستنس في حاله السويتش اون، وهياخد الانرجي بتاعته من الاندكتنس في حاله ان السويتش اوف. تمام. وطبعا الانرجي اصلا الكاباستنس كان مخزنه كانت جايه من الاندكتنس، يبقى احنا في كل الاحوال الانرجي اللي اللود بياخدها هنا جايه من الاندكتنس. السبلاي مفصول عن اللود في الحالتين. تمام. والاوتبوت الفي اوتبوت عندي بتبقى بالنيجاتيف. النيجاتيف دي مجرد اشاره للاتجاهات، ده معناه ان البولاريتي بتاعه الفي اوتبوت عكس الفي انبوت. ماشي تمام. عندنا ايه كمان؟ في حاله السويتش كان اون كان الفولت بتاع السبلاي كله هو اللي على الاندكتنس. يعني انا عندي هنا الفي اندكتنس بتساوي الفي سبلاي. طبعا هنا بالبوزيتيف ليه؟ عشان الدلتا اي عندي بالبوزيتيف. لكن في السويتش اوف كان فولت الاندكتنس بيساوي فولت اللي على اللود، على اعتبار ان الكاباستنس ما فيهاش لوسز، لان هي قلنا انها بتبقى لارج قوي يعني بنهملها في الحسابات معانا. يبقى الفولت بتاع الاندكتنس هنا هيساوي الفي اوتبوت. نشوف بقى الحسابات اللي عندي في حالة ان السويتش اون والسويتش اوف. في السويتش اون قلنا ان الفولت بتاع الاندكتنس هو فولت السبلاي يساوي الفولت اللي هيبقى على اطراف الدايت. طيب تمام. وقلنا ان الاي سبلاي هو اللي ماشي في الاندكتنس، الكلام ده في حالة السويتش اون بس. تمام. وقلنا ان الاندكتنس بتعمل هتعمل تشارجنج في الفترة دي، بتعمل تشارجنج في تايم بيساوي دي تي، واحنا عارفين فولت الاندكتنس بيساوي ال دي اي باي دي تي. انا هدفي اجيب الدلتا اي في حالة الكلوزد اللي هي السويتش اون. يبقى الدلتا اي كلوزد هتساوي الفي ال فولت الاندكتنس اللي هو بيساوي مين؟ الفي دي والفي اس. يبقى في دي على ال في الدلتا تي تايم التشارجنج اللي هي الدي تي. جبت الدلتا اي في حالة الكلوز. تمام. لما السويتش يبقى اوف يعني اوبن سيركت، ايه اللي هيحصل؟ قلنا فولت الاندكتنس بقى بيساوي فولت الاوتبوت اللي هو على اللود. تمام. والاندكتنس هنا بتعمل ديسشارجنج، يبقى التايم بتاع الديسشارجنج برضه هيساوي 1 ماينس دي في التي. انا عايزه اجيب الدلتا اي، وقلنا الفي ال بتساوي ال دي اي باي دي تي. انا عايزه ده. يبقى الدلتا اي في حاله الاوبند هتساوي الفي ال فولت الاندكتنس اللي هو الفي اوتبوت على ال في الدلتا تي بتاعت الديسشارجنج اللي هي 1 ماينس دي في التي. طيب احنا شغالين على حاله الستيدي ستيت. for steady state يعني ايه؟ معنى ان انا steady state يبقى الدلتا اي في الاوبن بتساوي الدلتا اي في الكلوزد. دلتا اي
الاوبند هتساوي الدلتا اي في الكلوزد، بس في واحدة منهم كان الاندكتنس فيها بالنيجاتيف، يبقى لما اجمعهم هيبقى مجموعهم بزيرو. دلتا اي اوبند زائد دلتا اي كلوزد هتساوي زيرو. تمام. لما اعوض في المعادلة دي هيطلع لي من هنا فولت الاوتبوت هتساوي نيجاتيف فولت السبلاي او الفي انبوت الدي على 1 ماينس دي، ودي مهمة جدا لازم ابقى عارفاها. اشارة النيجاتيف دي عشان يقول لي بس ان البولاريتي بتاعت الفولت الاوتبوت غير البولاريتي بتاعت الفولت الانبوت، يعني اتجاه مش اكتر، مش قيمة، يعني مش تفرق معايا في القيمة في حاجة. تمام. عايزين بقى نعرف يبقى ده فولت الاوتبوت اللي هيظهر على اللود. طب امتى بقى هبقى بشغل الكونفرتر ده كبوست وامتى بشغله كباك؟ طب ندي قيم للدي ونشوف هيحصل ايه. لو انا قلت مثلا الدي هتساوي نص، تعالوا نعوض هنا هيحصل ايه. يبقى الفي اوتبوت هتساوي، هنشيل اشارة النيجاتيف ان هي بتعبر عن اتجاه، انا عايزة القيمة دلوقتي. هتساوي ان بي اس هنا نص على 1 ماينس نص، يعني تحت برضو هيبقى نص، يبقى طلع الفولت الاوتبوت بيساوي فولت الانبوت. تمام. طب لو حطيت الدي بتساوي ربع، هيبقى الفي اوتبوت بيساوي الفي اس، حط الدي بربع على 1 ناقص ربع، يعني ربع على 3/4، يطلع من هنا الفي اوتبوت بيساوي تلت الفي انبوت. يعني الفي اوتبوت دلوقتي بقى اقل من الفي انبوت، يبقى انا شغلته كباك كونفرتر، عمل ستيب داون. تمام. لو حطيت بقى الدي بكام 0.75 ب3/4، عوض يبقى الفي اوتبوت هيساوي الفي انبوت 0.75 على 1 ماينس 0.75، يعني تحت ربع. هيطلع لي من هنا الفي اوتبوت بيساوي 3 اضعاف الفي انبوت، يعني الفي اوتبوت طلع لي اكبر من الانبوت، يبقى انا شغلته هنا كبوست وعمل لي ستيب اب. تمام. يبقى ناخدها كقاعده بقى، لو الدي اكبر من النص يبقى انا بشغله كبوست، لو الدي اللي هي الديوتي سايكل بتاعتي كانت اقل من النص يبقى انا شغلته كباك. ماشي. تمام. مش عايزين بقى نشوف شكل التيار بتاع الاندكتنس والفولت بتاع الاندكتنس. ده الاي ال، ده التيار اللي على الاندكتنس، عايزين نشوف شكله. احنا قلنا في الاول خالص التيار كان بيزيد ببطء لما انا عملت سويتش اون، في الفترة دي اللي كان الاندكتنس فيها بيشحن، يبقى التيار كان بيزيد ببطء لحد ما هيوصل للاي ماكسيمم. تمام. بعدين اول ما بفتح السويتش يبدأ التيار يقل ببطء لحد ما يوصل للاي مينيمم، ويفضل بالمنظر ده يزيد ويقل بنفس الشكل. يبقى انا في الفترة دي كان التي بتاعي اون، اول ما السويتش كان اون كان التيار بيزيد ببطء لحد ما يوصل للماكسيمم، وبعدين يبدأ يقل تاني لما اعمل اوف للسويتش. تمام. طبعا التيار بيزيد ويقل بس الافريج بتاعي بيفضل ثابت. عايزين بقى نحسب الافريج ده. كنا بنجيب الافريج منين؟ من قانون الباور. قلنا ان احنا بنقسم ان مفيش لوسز في الباور اللي عندي، يبقى الباور اوتبوت بتساوي الباور انبوت. تمام. الباور اوتبوت اللي على اللود بيساوي في اوتبوت سكويرد على ار، هيساوي الفي دي الاي اس، الاي اللي طالع من السبلاي. طب احنا هنا قلنا ان الاي بتاع الاندكتنس بيساوي الاي سبلاي فقط في حالة الان، يبقى هو مش على طول بيساويه على طول، لكن في ريليشن ما بينهم بتقول ان الاي اس بتساوي اي ال في الدي على حسب الديوتي سايكل بيتغير. تمام. اجي اعوض هنا، يبقى انا هشيل الاي اس واحط بدلها اي ال في الدي. تمام. بس اشيل الفي اوتبوت كمان من المعادله اللي جبناها، هيطلع لي في الاخر الاي ال اللي هو الافريج بيساوي
في دي في الديوتي سايكل على ار في 1 ماينس دي لكل سكوير. ده التيار الافريج اللي هو بيبقى ثابت عندي ما بيتغيرش. تمام، نشوف بقى الاي ماكسيمم والاي مينيمم. عشان نجيب الاي ماكسيمم قلنا الاي ماكسيمم بيساوي الاي افريج زائد دلتا اي على 2. القوانين دي ما بتتغيرش في كله. تمام، كان عندي دلتا اي، عندي 2 من الدلتا اي، انا هختار واحده منهم. كده كده الاتنين بيعتمدوا على متغير واحد، وانا في الستيدي ستيت يعني الاتنين قد بعض، يبقى هختار واحده منهم بس. تمام، انا مثلا اخترت اللي هي الدلتا اي في حاله الكلوزد. انا كان عندي دلتا اي في الكلوزد كانت بتساوي في دي على ال في الدي تي، والدلتا اي اوبند كانت بتساوي في اوتبوت على ال 1 ماينس دي في التي. انا هختار دي للتسهيل في الحسابات. يبقى دلوقتي الاي ماكسيمم هيساوي الافريج اللي انا جبته اللي هو في دي في الديوتي سايكل على ار في 1 ماينس دي لكل سكوير بلس نص الدلتا اي اللي هو في دي على ال في الدي تي. طيب الاي ماكسيمم دي طبعا لازم ابقى عارفه عشان اعرف ايه التيار الماكسيمم اللي هيمشي في الاندكتنس اللي هو هيستحمله، عشان لما اجيب الاندكتنس ابقى عارفه الريتنجز بتاعتها. تمام، عايزه اجيب الاي مينيمم. الاي مينيمم نفس معادله الاي ماكسيمم، بس بدل ما احط بلس هنا هحط ماينس. يبقى في دي في الدي على ار 1 ماينس دي سكويرد ماينس نص في دي على ال في الدي تي. طيب تمام، انا بستخدم الاي مينيمم في ايه؟ عشان اجيب ال مينيمم اللي هي ال الكريتيكال اندكتنس، قيمه الاندكتنس الكريتيكال اللي ما ينفعش اقل عنها عشان التيار بتاعي يفضل كونتينيوس. بالعكس، انا باخد 10 اضعافها عشان اضمن ان التيار مش هينزل للزيرو. طيب تمام، يبقى دلوقتي هساوي معادله الاي مينيمم دي، هخليها اكبر من او تساوي الزيرو. طبعا بتساوي زيرو عشان اجيب القيمه اللي هي ايه اقل حاجه عندي. تمام، هيطلع لي من هنا ال مينيمم بتساوي 1 ماينس دي كل سكويرد في ار على 2 اف، وطبعا الواحد على اف اللي هي التي. طيب تمام، بعدين عندنا ايه ال اللي انا بعمل عليها ديزاين هتساوي اكبر من او تساوي 10 اضعاف ال مينيمم اللي انا جبتها، عشان اضمن ان التيار يفضل كونتينيوس وما ينزلش للزيرو. اخر حاجه الكاباستنس. قلنا في الكاباستنس يهمني اعرف الريبل فاكتور، قلنا ده بيبقى لازم اقل من 1% او 2%. تمام، بيساوي دلتا في اوتبوت على في اوتبوت، هنا هيساوي دي على ار سي اف. وطبعا الفريكونسي قلنا بناخدها كام؟ 20 كيلو هرتز، عشان لو زادت عن كده السويتشنج لوسز عندي هتزيد. طيب تمام، من المعادله دي بقى لو انا عايزه دلوقتي اقلل الريبل فاكتور او اقلل الفولتج ريبلز، يبقى انا محتاجه اغير في مين؟ محتاجه اغير في الار سي والاف والدي. يبقى لو انا زود عشان اقلل to reduce الريبل فاكتور او الفولتج ريبلز، بزود الكاباستنس او ازود الفريكونسي او ازود الريزيستنس، اللي هما التلاتة اللي تحت دول انفرس مع الريبل فاكتور. انا عايزه اقلل ده، يبقى هزود التلاتة اللي تحت واقلل اللي فوق واقلل الدي. تمام، يبقى انا عشان اعرف الريبل فاكتور عايزه اقلله ازاي، بروح لمعادله الريبل فاكتور دي اللي بتعبر عن التغير اللي بيحصل في الفولتج ريبلز. الاندكتنس ملهاش دعوه هنا لان هي مش في المعادله. تمام، نشوف بقى مساله عن الباك بوست كونفرتر. بيقول لي ان باك بوست كونفرتر with 100 فولت سبلاي فولتج، يبقى ده الفي انبوت، يبقى قال لي ان الفي انبوت بيساوي 100 فولت. The converter is used to supply load 80 فولت، يبقى ال V output ب 80 فولت. Then to supply output volt with 120، يبقى أنا دخلت V input 100 فولت طلع لي 2 V output. مرة طلع لي ال V output ب 80،
ومرة طلع لي ب120. يعني لما كان الانبوت 100 طلع لي هنا 80، يبقى ده ايه؟ يبقى ده اكيد باك كونفرتر، لانه ستيب داون من 100 نزل ل 80. وتاني مرة كان 100 وزاد بقى 120، يبقى ده بوست. تمام. هو عايز يعرف انهي واحد هيبقى فيه الفولتج ريبلز اكتر. اول ما يقول لي فولتج ريبلز يبقى انا هروح اجيب الريبل فاكتور اللي هو كان بيساوي دلتا في اوتبوت على في اوتبوت بيساوي دي على ار سي اف. تمام. ايه اللي انا اعرفه عن الباك والبوست كونفرتر اللي اقدر اقارن فيه ما بينهم؟ مش احنا قلنا في الباك، لا طبعا في حالة الباك بوست كونفرتر عشان اخليه يشتغل كباك كونفرتر كان بتبقى الدي اقل من النص. طب عشان اخليه يشتغل كبوست كانت الدي اكبر من النص. ده معناه ايه؟ معناه ان في حالة البوست كونفرتر اللي هي مع 120 فولت كانت الدي اعلى من الدي بتاعت الباك، يبقى اكيد الفولتج ريبلز في حالة 120 اللي هو البوست كونفرتر هتبقى اعلى من الفولتج ريبلز مع الباك كونفرتر. تعالوا بقى نشوف المسألة اللي كانت في المحاضرة على الباك بوست كونفرتر. انا عايزه اعمل ديزاين للكونفرتر دلوقتي. طب هو بيقول لي ايه؟ بيقول لي ان انا عندي فوتو سيل. الفوتو سيل دي بتطلع مره فولت، بتطلع 75 فولت، ومره بتطلع 25 فولت. اللي بيطلع من الفوتو سيل ده بدخله على كونفرتر. انا لسه مش عارفه نوع الكونفرتر ايه. تمام. دخلته على كونفرتر هيطلع لي 50 فولت. اللي طلع لي ده بستخدمه علشان اشحن بيه باتري. يبقى دي الابليكيشن بتاعه الباك بوست كونفرتر، بنستخدمه مع الفوتو سيل بالمنظر ده. هو قال لي في المساله ان الانبوت بتاعي بيتغير. مره الفوتو سيل لو غيرت الاضاءه تطلع لي 75 فولت كماكسيمم، ولو غيرت الاضاءه تطلع لي 25 فولت كماكسيمم. اللي بيطلع ده بدخله على الكونفرتر يطلع منه 50 فولت بشحن بيه البطاريه. يعني البطاريه محتاجه 50 فولت عشان تشحن. يبقى ده الفي انبوت، وده الفي انبوت، وده الفي اوتبوت. طيب في الحالة الأولانية لما أنا دخلت، لما كان الفي انبوت 75 الفي اوتبوت كان 50، يعني كان 75 وقل بقى 50، يبقى ده باك، وبالتالي حصل له ستيب داون. طيب تاني مرة كان الفي انبوت بكام؟ ب25 فولت، والفي اوتبوت كان ب50، يبقى من 25 بقى 50، يبقى ده بوست. أنا عملت ستيب اب. طب طالما انا بعمل العمليتين مع بعض لنفس الكونفرتر، يبقى الكونفرتر ده لازم يبقى باك بوست كونفرتر. تمام. انا عايزه اعمل ديزاين للباك بوست كونفرتر. طب انا عايزه اعمل ديزاين، يبقى انا محتاجه اجيب ايه؟ محتاجه الديوتي سايكل، ومحتاجه الاندكتنس والكاباستنس. تمام. اول حاجه خالص احنا قلنا في حاله الباك كنا بنقول الديوتي سايكل كانت بنخليها اقل من النص، صح؟ وفي البوست كونفرتر كنا بنخلي الديوتي سايكل اكبر من النص. يعني الديوتي سايكل في حالة البوست كونفرتر اكبر من الديوتي سايكل في حالة الباك كونفرتر. ده طبعا الكلام ده على باك بوست كونفرتر بس اللي هو على بعضه. تمام. يبقى كده دلوقتي انا هختار الدي الاكبر. لما اجي اعمل ديزاين هروح اختار الدي الاكبر اللي هي مع انهي اكبر من النص، اللي هي في حالة 25 فولت، بتاعت 25 فولت. تمام. دي اول حاجة. تمام. تاني حاجة، يبقى جبت اول حاجة دي. تاني حاجة عايزة اختار الكاباستنس. انا هختار اعلى كاباستنس. طيب اعلى دي سايكل، سوري، اعلى ديوتي سايكل تديني اعلى كاباستنس، يبقى هختار الديوتي سايكل بتاعت 25 فولت. تمام. نشوف بقى الاندكتنس اختارها ازاي. الاندكتنس عشان اختارها احنا عارفين ان ال مينيمم بتساوي 1 ماينس دي سكويرد في الار على 2 الفريكونسي. يبقى انا هنا عندي 1 ماينس دي مش دي، انا عايزه اختار اعلى 1 ماينس دي. يبقى معناه ايه؟ ان انا عايزه اقل دي عشان اما اعمل 1 ماينس دي ودي صغيره يطلع لي الترم ده اكبر حاجه. تمام. يبقى هختار الدي بتاعت الاصغر اللي هي بتاعت مين؟ بتاعت 75. خلاص انا اخترت ال
واخترت الكاباسيتنس والدي ال دي طبعا ال مينيمم، ال اللي هعمل ديزاين عليها هتبقى 10 اضعاف ال مينيمم. تمام. اخر حاجه عندنا اللي هي الاوتوماتيك كنترول. ايه بقى الاوتوماتيك كنترول ده؟ لو انا عايزين نعرف بس هل ينفع اعمل اوتوماتيك كنترول على دي سي كونفرتر؟ يعني ايه؟ يعني انا مهما غيرت اللايت انتنسيتي بتاعت الفوتو سيل هو يظبط لوحده الديوتي سايكل ويطلع لي الفي اوتبوت بالقيمه اللي انا عايزاها من غير ما انا اتحكم فيها. الكلام ده بيحصل ازاي؟ دي الاوتوماتيك كنترول. ده بيبقى الكنترول بتاع الدي سي تو دي سي كونفرترز اللي هم التشوبر، اسمه pulse width modulation والاختصار بتاعها BWM. اللي بيحصل انا في الاوتوماتيك كنترول المفروض ان انا باخد فيدباك من الاوتبوت بتاعي، الفي اوتبوت اللي طالع، وبشوف الديزايرد انبوت اللي انا عايزاه يطلع معايا، وقارنه بالاوتبوت اللي طالع فعليا في الحسابات. لو مثلا الفي ديزايرد الفولت اللي انا محتاجاه 50 فولت، لكن انا لما حسبت طلع معايا 51 فولت، يبقى في فرق ما بينهم. لما اطرح الاتنين من بعض هيطلع معايا الايرور. انا كنت عايزاه يطلع 50 بس هو طلع 51، يبقى في ايرور معايا اللي هو الفرق بينهم. طيب الايرور ده ممكن يبقى بالبوزيتيف او النيجاتيف، لان ممكن اللي طالع معايا يبقى اعلى من الديزايرد او اقل منه. تمام. باخد الايرور ده بدخله على كنترولر بيتحكم لي في الباور. تمام. دي الفكره العامه بتاعه الاوتوماتيك كنترول. عايزين بقى نشوف الكلام ده بيحصل ازاي، كل خطواته. اول حاجه انا الديفايس ده عندي اسمه operational amplifier. ايه وظيفه الامبليفاير ده؟ الامبليفاير ده اللي بدخل عليه الفي ديزايرد، الفولت اللي انا عايزاه بدخله على البوزيتيف بتاعه، والفولت الاكشوال اللي طالع معايا في الحسابات بدخله على النيجاتيف بتاعه. يبقى الاوبريشنال امبليفاير ده بيعمل ايه؟ بيطرح القيمتين من بعض ويطلع لي الايرور ده اللي هو الفي كنترول. طب بعمل ايه بيه؟ بدخله على حاجه اسمها كومباريتور. من اسمه كده الكومباريتور ده بيقارن ما بين قيمه الفي ديزاير والفي اكشوال اللي انا مدخلاهم على الامبليفاير. تمام. لو انا لقيت ان الفي ديزايرد اقل من الفي اوتبوت، يعني ايه؟ يعني البوزيتيف اقل من النيجاتيف، يبقى هيطلع الفي اوتبوت بتاعي بالنيجاتيف. فما فيش حاجه اسمها هنا الكومباريتور ما بيطلعش قيمه بالنيجاتيف، يقوم مخليلي الفي اوتبوت يطلع بزيرو. يبقى لما يبقى الفي ديزايرد ده اقل من الاكشوال، يعني انا خليت النيجاتيف اعلى من البوزيتيف، يعني يبقى ايه الفرق ما بينهم؟ نيجاتيف. لا، يوم الكومباريتور قايل لي كده الفي اوتبوت بتاعي بزيرو. طيب لو انا خليت الفي ديزايرد اكبر من الفي اكشوال اللي انا حسبتها، يعني البوزيتيف اكبر من النيجاتيف، يبقى الفرق ما بينهم هيطلع بالبوزيتيف. ساعتها الكومباريتور يطلع لي قيمه، الفولت يطلع قيمه في الاخر للفولت اللي عليه. تمام. انا بدخل مع الكومباريتور حاجه اسمها سو توث ويف فورم. دي ويف فورم على شكل مثلث بالمنظر ده. الفي كنترول اللي هو الايرور اللي عندي اللي طلع لي من الاوبريشنال امبليفاير. تمام. السو توث ده بدخله من سيجنال جنريتور. تمام. بعد ما بطلع الفي اوتبوت اللي عندي، لو انا لقيت ان يعني القيمه اللي انا خدتها اقل من الايرور، يعني طول ما انا في الفتره اللي اقل من الايرور هنا، لو خدتها هنا مثلا فانا تحت الايرور، هتلاقي ان الفولت طالع له قيمه. ده الايرور بتاعي، ده خط بتاع الايرور بتاعي اللي هو الفي كنترول. لو انا اقل منه يبقى تلاقي الفولت طالع له قيمه في السويتش كنترول سيجنال، فهيطلع السيجنال معايا الفي اوتبوت طالع لها قيمه. طب لو انا بقيت اعلى من الايرور اللي عندي، هتلاقي بص مفيش اي فولت طالع في المنطقه دي هيبقى التي اوف. دي الفتره كلها. التي اون بتبقى في الفتره من الفي كنترول وانا اقل منها، يعني وانا اقل من الايرور. لو انا زدت عن الايرور مش هيطلع عندي قيمه للفي اوتبوت. طيب لو انا خدت الايرور ده نفسه وخليته اعلى شويه، كل ما الايرور يعلى كل ما هتلاقي فتره التي اون بتاعتي بتزيد، وده هيزود لي الديوتي سايكل، وده بالنسبه لي كده كويس. طيب تمام. ايه بقى اللي انا بستفيد منه في الموضوع ده؟ اللي بيطلع لي
السويتش كنترول سيجنال اللي بيطلع من هنا ده، الفي اوتبوت اللي بيطلع من هنا ده، بروح ادخله على الجيت وفي الترانزستور. مش احنا قلنا الترانزستور بيشتغل ازاي؟ في نوع من الترانزستور بيشتغل على الفولت، ادخله فولت على الجيت يشتغل، اشيل الفولت يبقى اوف. يبقى الفولت اللي بيطلع من هنا ده دي السيجنال بتاعه الجيت بتاعه الترانزستور. ودي فكره الاوتوماتيك كنترول. كده خلصنا كل حاجه عن الباك بوست كونفرتر، ويتبقى لنا الانفرتر في الفيديو جاي ان شاء الله. شكرا.